البرد؟ السعال ممكن من البرد، ممكن من الدخان. السؤال يا اما بتكون حساسيه من الجو، يا اما بكون الواحد ماخذ برد. منها مثلا تغيير الجو بفوت على الرئتين مثلا احيانا، هدول اسباب ادى السعال. اذا كان مصحوب الدم احتمال انه يسأل كثير انه يدل على انه في عنده مرض معين ولازم انه يتعالج منه. لا، مو اذا انت ما عالجتي يمكن يدل على مرض خطير، يمكن يصير سل من غير شر طبعا، يعني من غير شر. السعال من الأعراض الشائعة التي تخص الجهاز التنفسي، والذي غالبا ما يكون ناتج عن الالتهابات المتعارف عليها عند الناس، مثل أعراض الإنفلونزا، التهابات البكتيرية أو الفيروسية. هناك أيضا أعراض أو أسباب للسعال متعلقة أيضا في الرئتين، مثل أمراض الربو، أمراض الانسداد المزمن للقصبات، وأيضا قد يكون في بعض الحالات مؤشرا على حدوث أمراض خطيرة مثل مرض السرطان. يعرف السعال بأنه مزمنا إذا ما استمر لمدة 2 فما فوق. وهناك أيضا حالات يكون السعال متعلق بأمور خارج الجهاز التنفسي، مثل في حالات الارتداد المريئي. الارتداد المريئي هو عبارة عن شعور الشخص بالحموضة، لكن في حالات نادرة لا يشعر الشخص بهذه الحموضة ولكن يعاني من السعال، وغالبا ما يكون السعال في هذه الحالات في أثناء النوم أو بعد تناول الطعام. طبعا السعال قد يكون دليل على مرض خطير إذا ما كان مصحوبا بظهور الدم والإفرازات الشديدة، وأيضا إذا ما كان مصاحبا لعملية نقصان الوزن أو فقدان الشهية، وأيضا إذا ما كان هناك حرارة شديدة. السعال يجب أن يكون كمقياس الضغط الجوي هو دليل على أن هناك خلل ما في الجهاز التنفسي، يجب الانتباه له. يجب أن نراجع الطبيب إذا ما استمر لأكثر من 2 أسبوع دون تغير في شدته أو نوعيته، أو إذا كان مصحوبا بأعراض أخرى تدل على أن هناك أمراض أخرى مصاحبة له. طبعا إذا كان السعال دليل على الربو، وقد يكون هو الدليل الوحيد على إصابة الشخص بالربو، يتم علاج هذا السعال من خلال البخاخات المتخصصة التي تستخدم في علاج الربو. طبعا من أهم الأسباب التي قد تؤدي إلى السعال أيضا تعرض الشخص إلى التدخين بمختلف أنواعه، سلبا كان أم مباشرا، وبالتالي ننصح الجميع بالابتعاد عن التدخين ونتمنى للجميع السلامة.